بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، على إثر هذا المصاب الجلل الذي أصاب الجزائر خاصة والأمة قاطبة إثر سقوط الطائرة العسكرية التي كانت تقل خيرة من أبناء الجزائر. أتقدم والحزن يملأ قلبي بأحر المواساة والعزاء لعائلات شهداء خاصة وللجزائر أيضا التي فقدت خيرة من أبناء وطنها. إنا لله وإنا إليه راجعون. يرحم الشهداء، ونقولوا لوالديهم باللي ولادكم اللي كانوا ماتوا والله يرحمهم ماتوا في سبيل الوطن، وحنايا بدورنا رانا ولادكم ونقولوا لهم باللي الله يرحمهم وفينا في جنان الخلد إن شاء الله. أعاهدهم أننا على الدرب مستمرون إن شاء الله، وتحيا الجزائر.